خويا، ما هو تاريخ قيام الدولة الجزائرية؟ 62، الجزائر المستقلة. Donc في 58 كي دعمونا المغرب في وقت جبهة التحرير الوطني، ما كناش دولة أصلا وهما داعميننا. لا، كنا نحاربوا على الاستقلال تاعنا، كانت كاينه الجزائر كيف ما كنا. الجيش تاع الحدود أين كان خويا؟ كالجيش كي داير فيهم. جيش عندنا الحدود. جيش واحد، كنا نحاربوا على الاستقلال، عندنا جيش جبهة التحرير الوطني. جيش الحدود أين كان خويا؟ جيش الحدود أين كان؟ كان عندنا في كاع les frontières، tous les côtés تاع l'Algérie. أين كان جيش الحدود؟ ما فهمتش la question تاعك، ما فهمتهاش. أين كان يتواجد جيش الحدود؟ أعطيني المناطق التي كان كان عندنا في la frontière ouest و la frontière est، شوقي. La frontière est شكون؟ عندنا la frontière est ليبيا تونس، وعندنا منا عندنا هذيك الجهه اللي هاك. جاتك صعيبة شوية. ما انا ما نقولهاش، انا je suis pas fier. خويا، انت تحترم هواري بومدين، محمد بوخروبه المدعو هواري بومدين، ام لا تحترمه؟ انا نحترم اي رئيس حكم بلادي. وين كان نحترمه به تاريخه. اين كان هواري بومدين وبوصوف ومن معهم قبل استقلال الجزائر؟ كانوا يديروا une stratégie في بلاد اللي à côté de nous، كيما نقولوا بلاد استراتيجي، وكانوا يديروا يعني بلاد développement. كاين ناس كانت تحارب بالسلاح، كاين تحارب. بلاد تدعمك وقت الثوره التحريريه ما تقدرش تسميها. دروك هذاك une époque فاتت. انت كيفاش تسمى؟ انت تسمى باللي كان نستعملوا المصطلح الشعبي البسيط، انت ناكر خير.